السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سلام البنات، وشكم شوية وش حويلكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. قبل ما نبدو الفيديو تاع نهار اليوم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد مني. فيديو نهار اليوم راح نحكي لكم على تجربتي الخاصة مع لافيسيل ماركة اريستون، يعني مدة الاستعمال تاعها انا شريتها عندي عامين. ماركة اريستون ماركة موجودة في كامل الأسواق، وهي أحسن الماركات لأنها نظيفة وياسر غالية لكنها عملية جدا ورائعة. البلد المنشأ هي بولندا. البنات لافيسيل أريستون تريز كوفير فيه 5 برامج، وكل برنامج ليه درجة الحرارة تاعو. عندنا البرنامج الأول هو 50 درجة لمدة 3 ساعات. البرنامج الثاني درجة الحرارة تاعو 65 درجة لمدة ساعتين. أنا نستعمل البرنامج هذا، يعني رائع جدا لأنه يعقم الماعن ويغسلهم ويشللهم في نفس الوقت، نتيجة مبهرة. بالنسبة للبرنامج الثالث 55 درجة، 55 درجة. المدة تاعو 2.5 ساعات. بالنسبة للبرنامج الرابع هو 50 درجة، يسموه البرنامج السريع. هذا اللي تحب تستعمله هنا باه تشلل الماعن تاعها إذا كانوا مسخين قبل ما تبدأ تخير، يعني البرنامج الأول أو الثاني أو الثالث. بالنسبة للبرنامج الأخير هو برنامج لغسل الخضر والفواكه. أنا صراحة ما نستعملوش نهائيا. بالنسبة للتعقيم البنات، لهنا تعقيم شهري. نديرو كيس خل ونحطوه في لافيسيل داخل، ما نفرغوش بصح نحطوه ونخلوه في الكيس. ونديروا البرنامج الثاني هو 65 درجة، يعني هو أعلى مدة للتعقيم، يعني درجة الحرارة تاعو عالية، يعني أحسن مدة للتعقيم. هنا نديروه وحده ونشغلوه لمدة ساعتين كما قلت لكم راح تتعقم معنا بالكامل. يعني هذا فقط للتعقيم. أو ندير دي ترانش تاع قارص ثاني نحطوهم، يعني راح يعقمونا. الفلتر تاعنا لازم نغسلوه بشكل كل 3-4 أيام نغسلو الفلتر باه الماء تاعنا ما يجوش شهوبة، باش ما يشهب، يعني ما يجوش فيه هذوكم شهوبيه، باه ما الاوساخ اللي تراكموا في الفلتر ما يعاودوش يرجعوا على الماء نتاعك. هنا البنات حليتها فيها 2 تيروار. التيروار الاول نستعملوا نحطوا فيه الكيسان ونحطوا فيه لي شوب تاعك، تحطي فيهم يعني لي زاسيت. هنا البنات تيروار الاخر نحطوا فيه لاكوكوت، نحطوا فيه غير الحوايج الثقال، لاكوكوت، المقله، الطاوه، كما قلت لكم الحوايج الثقال. اهم حاجه البنات لهنا الاواني المستعمله، ما نحطوش الاواني الخشبيه وما نحطوش الاواني تاع الالومنيوم، لانهم راحين يحولوا، لانهم راحين يشهبوا، لانهم راحين يفسدوا. نحطوا غير الماء تاع الانوكس. هنا البنات نوريلكم كيفاش نحط الملح اللي هنا اللي استعملته ابتا. كي تسينالي ليك لافيسيل تاعك، يعني راح تخرج لك الطابلو اكل اس هذاك، معناتها راهي تحتاج للملح. هنا نديرو هذاك القمع، نفرغوا الملح. هنا تقريبا كل شهرين تسينالي لي نحط فيها رطل، يعني رطل كامل تاع ملح. هنا ابطا الكيلو تاعو يدير 25,000. استعملت ثاني فينيش ثاني يدير 75,000، 2 كيلو. كما قلت لكم تديلي غير رطل فقط، نستعملوا مغرفة خشبية باه نحركوا بها الملح تاعنا ما يقعدش جامل في الفم، وماذا بينا ما يهبطش الملح من القمع هذاك لانه راح يفسد لينا لافيسيل تاعنا. هنا البنات بعد ما نستفوا يعني الماعن تاعنا لازم نستفوهم بالترتيب. ماذا بينا نتاكدوا من هذوك الرشاشات اللي فيها رشاش من فوق ومن تحت، نتاكدوا منهم انه ما يقيسوش الماعن تاعك لانها راح تسينيالي لك. بالنسبه للجيل ولا باستين نستعمل هذا، يعني الوقت الحالي استعملت هذا توت ان وان. استعملت ثاني ابتا، جيل ابتا رائع جدا، فيه كلش ملمع وفيه صابون ليكيد. هنا البنات ثاني كيما استعملت باستي تاع فينيش وفيري. هنا نوريكم كيفاش نحط الجيل تاعنا، ولا تحطي الباستي تاعك وتغلقي ثميكا البلاصه اللي بحذاها هذيك تاع الملمع نحطوا فيها الملمع. هنا البنات يعني
الاستهلاك، بالنسبة للاستهلاك تاع الكهرباء والماء، يعني ما تاكلش لينا تقريبا الكهرباء والماء، يعني اقتصادية جدا. الماء تقريبا 8 لترات اللي نغسلوا بيهم. الكهرباء كما قلت لكم ما تاكلش لينا خلاص. بالنسبة لهنا نوريكم كيفاش ستفت الماء نتاعي. كما قلت لكم الحوايج الثقال نحطهم من تحت، ماذا بينا يكونوا كامل اينوكس. هنا نوريكم في الماعن، تحبي بابي ابسوربون تنقصي لهم شويه هذاك الفضلات تاع الاكل. سينو البنات تحطي طول، وكما قلت لكم تقدري تستعملي البرنامج الخامس، عفوا البرنامج الرابع اللي هو نصف ساعه، يعني تشلي به الماعن تاعك هذوكم المسخين، وتعاودي بعد نصف ساعة تعاودي تبرمجاها من جديد، ديري البرنامج الأول ولا الثاني ولا الثالث. هنا البنات نوريكم طريقة تشغيل عادي جدا. زر التشغيل، من بعد تختاري البرنامج، ومن بعد تفعلي يعني مكان تاع الباستي، ومن بعد ديري زر التشغيل. يعني سهلة جدا في التحكم تاعها، صدقوني يعني ما شاء الله قد ما نشكرها شوية فيها. بالنسبة لطريقة الاستعمال البنات نحط فيها الماء نتاعي تاع الفطور وتاع الغداء وتاع العشاء، يعني كل بعد الفطور نستف فيها الماء، وبعد الغداء وبعد العشاء نستف فيها الماء نتاعي، وفي الليل نحط لها الجيل ولا الباستي ونشعلها يعني ونخليها تغسل براحتها ونروح نرقد. سينو البنات فيها مشكل واحد فقط، قلت لكم انها كي تكمل تغسل الباب تاعها ما يتفتحش فقط، يعني كيما باقي الغسالات، يعني لازم تفتحيه انتيا، تخليه على الاقل 10 دقائق ولا ربع ساعه حتى تروح للفابور هذيك. يعني كيما تشوفوا الماعن خرجوا ما شاء الله معقمين، لانهم كيما قلت لكم على اعلى درجه هي 65 درجه، ماء ساخن جدا، معقمين خرجوا يلمعوا ما شاء الله. يعني حتى ولو ما حطيتيش الملمع، يعني في الباستي ولا في الجيل هذوكم اللي قلت لكم هما غاليين بصح فيهم كلش، فيهم الملمع فيهم كل شيء، يعني يخرجوا لك ما شاء الله. هنا البنات بالنسبه هذيك السليله الصغيره كما قلت لكم تحطي فيها المغارف والفراشة الموس، تحطي فيهم لي سباتول، شوفي يعني يخرجوا ما شاء الله يلمعوا. المشكل الوحيد هو اللي قلت لكم انه الباب فقط انه ما يتفتحش. نظن البنات اني كفيت ووفيت وافدتكم بكامل المميزات اللي فيها، واي واحده حابه تشري وما زالت متردده نقول لك غير اشري وما تندميش، واشري غير الحاجه اللي تستاهل وحاجه اللي تدوم والحاجه اللي تنفعك وتوفر عليك صحتك وتوفر عليك الوقت والجهد هذاك. يعني نظن البنات اقترحت عليكم انكم تشتروا لافيسيل هذه اريستون كيما تاعي، هي غاليه ولكن ما شاء الله كيما قلت لكم مميزاتها جد رائعه، ما نذم فيها في ويلو، يعني نشكرها ونزيد نشكرها، يعني كيما بنتي صغيره وتعاون فيا ولا اختي وتعاون فيا، ما شاء الله ما شاء الله رائعه جدا. حتى البنات ولو حابة تشري ويعني إمكانيات تاعك بسيطة، ديري يعني ديري شحيحة ولا ديري ولمي فيها غير بشوية حتى تشري الحاجة الملاحة والحاجة الباهية، وتشري غير الماركة يعني المعروفة والماركة المشكورة. البنات ذوكا وش راح نقول لكم، إن شاء الله إنكم شفتوا لا فيديو تاعي وإن شاء الله عجبكم، وأي سؤال أنا في الخدمة خلوهولي في التعليقات أكيد راح نجاوبكم كامل. دركا نقولكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد مني. تبقوا على خير وفي أمان الله وحفظه تعالى، إلى اللقاء.